سلام بنات، نتمنى تكونوا بالف خير. انا اليوم جيتكم بواحد لا فيديو في لاشين ديالي على واحد المنتجات ديال واحد الماركه. غادي ندوي لكم على لا في ديالي بواحد لي برودوي ونوريكم اون ميم طون في الاخر د لا فيديو بعض المنتجات اللي جداد في هاد لا مارك اللي هي اوريفلام. دونك قبل ما ندوز لا فيديو نتمنى اللي جدادات في لاشين ديالي اشتركوا لتحت، ولا عجباتكم خليو لي التعاليق ديالكم في الاخر ديال لا فيديو. دونك ندوزو لا فيديو دابا. اول حاجه غادي نبدا لكم بها هي هاد لي فون دو تان ديال لا كوليكسيون دوان. دونك ها هما غادي نوريكم. هذا اللي عندي هنايا سي بورسلين، وهذا اللي عندي هنايا سي فيرنيود. صراحه اللي جاني انا تقريبا نفس لون البشره ديالي هو هاد فيرنيود، اما بالنسبه لهاد بورسلين اللي عندها بشره فاتحه على ديالي. ندوز دابا ندويو على الخاصيات ديال هادو شنو عجبني فيهم. اول حاجه عجبتني فيهم سي كو كيتبلانداو دغيا، سيتادير يعني انهم دغيا كيندمجوا لك في لابو، يعني ما كيبقاوش باينين من الفوق. ثاني حاجه اللي غادي ندوي لكم على هاد لي فون دو تان سي كو كيعطيوك واحد يعني كيغطيو لك لي زامبيرفيكسيون، كيونيفيو لك، كيوحدوا لك لون البشره. وبالنسبه لا كوفرانس يعني كوفرانس ضعيفه، وهادشي اللي كيعجبني انا في لي فون دو تان. يعني ما كيعجبنيش انا لي فون دو تان اللي كيكون عندهم كوفرانس بزاف، يعني هاي كوفرانس. مي كيعجبني اللي كتكون عنده الكوفرانس صغيره بزاف. يعني هادو عجبوني فريمون. انا هادو كنصحهم اللي عندهم البشره دهنيه. علاش؟ حيت هكاك ما كيبانش، اما الا درتيهم على بشره جافه كيبقاو يبانوا لك دوك، زعما الا كان عندك شي بلاصه ناشفه وشي حاجه كيبقى يبان لك. دونك هادشي اللي نقدر نقول لكم على هاد لي فون دو تان. بالنسبه لاكام زعما واش عندهم لارجان، نخلي لكم كلشي اون بار دانفو لتحت باش هكا تدخلوا تشوفوا لو بري وتدخلوا تشوفوا شنو عندهم. دونك هادو هما لي فون دو تان جداد ديال اوريفلام اكوا بوست. دونك انا غادي نعاود نوريهم لكم. فيهم اس بي اف 20. انا غادي نوريكم شويه لا كولور باش هكا تعرفوا. انا غادي هذا شنو هو. هذا سي بورسلين اللي كيجيني انا ابيض، وهذا سي فيرنيود. دونك ممكن نبين الفرق. هذا هو فيرنيود وهذا اللي هنا هو بورسلين. دونك باين الفرق سي كو هذا ابيض عليا، هذا صافا تندمج في لابو ديالي ها هو، الوغ كو هذا حتى هما كيندمجوا. يعني هادشي اللي عجبني فيهم سي كو كيتبلانداو دغيا، يعني دغيا كيندمجوا لك في لابو ديالك. هذا بقى شويه بيض عليا. دونك هادشي كله اللي نقدر نقول لكم على هاد. ثاني حاجه غادي ندوي لكم عليها في هاد لا فيديو هي هاد لي روكات روج ا ليفر. سو سون دي روج ا ليفر كريمو، بورطون واحد هو اللي دايره الكتريك بينك. دونك هو اللي نبداو به. الا كنتو لي في انتريسي انا ندير لكم لي سواتش تاع هادو في لي ليفر ولا شي فيديو تاع لي روج ا ليفر، يعني اي حاجه خليو لي الاقتراحات ديالكم لتحت ولا في لاباج ديالي ولا في انستغرام. كنجاوب على كل شيء، يعني ما كاين حتى شي مشكل. دونك اول واحد غادي نبداو به كيف قلنا هو ايراتيك بينك الكتريك بينك، كيجي بحال هكا. فريمون هذا هو لو بريفيري عندي. هاد لي روج ا ليفر انا صراحه سون دي روج ا ليفر كريمو، وننصحهم اكثر للدريات اللي عندهم لي ليفر لي صغار على لي ليفر اللي عندهم كبار. حيت علاش؟ يعني هادو يقدروا يديرهم اي واحد، ولا لي ليفر صغار يعني هاد لي روج ا ليفر كيكونوا كريمو احسن من لي روج ا ليفر مات، حيت هكا كيعطيوك ان ايفي بلو بولبو على لي روج ا ليفر مات. دونك دابا ندوزو نسواتشي ليكم. دونك ها هي لا كولور الاولى فريمون زوينه بزاف، ils sont crémeux. وثاني حاجه عجبتني فيهم سي كو واخا كتاكلوا داكشي ما كيخليو لك ديك لا كولور في فمك. هذه هو لو بوين اللي عجبني فيهم بزاف، كيبقاو لاصقين في الفم وعجبوني بزاف. دونك هنا نوريكم. ها هي لا كولور الاولى الكتريك بينك. بالنسبه للو بري غادي نخلي لكم كلشي اون بار دانفو ان شاء الله. ثاني واحد هو بالغينا بينك، هذا سي ان روز. ها هو الثاني، يعني بالنسبه لا بيغمونطاسيون حاضره. ها هو الثاني. لا المشكل ديال هاد لي روجات اللي كيكونوا كريم سي كو دي فوا مي كيبان لك لا كولور وداكشي مي كتحليهم كتلقايهم يعني بيغمونطاسيون خفيفه بزاف. باغ كونطخ هادو عندهم لا بيغمونطاسيون. هذا سي ايراتيك اورانج،
هذا هو لو بلو بيغمونتي فيهم. هانتوما غنوريكم. واخر واحد هو سي ان موف فونسي هو دي بيربل. دونك انا غنوريكم. هانتوما دونك ها هي لا كاتريام كي دور لا كاتريام كولر. فريمون انا هاد لي روج عليه عجبوني وننصحكم بهم. دونك دابا غادي ندوي صراحه. انا سي لا بروميير فوا لي كنجرب بزاف، يعني ديجا جربت كلكو يعني برودوي ديالهم، مي فريمون هاد لا غام جديده فريمون ماشي حيت بارتناريا معاهم، مي فريمون زوينه بزاف عجبوني. دونك هاد لي روج عليه جو فو الكونساي. جو بونس لا ما خفت نغلط سي كو راهم دايرين دو بثمن واحد، مي بيان سور غادي نتاكد وغادي نخلي لكم كلشي اون بار دانفو فين تقدروا تلقاو هادشي. راه معروفين عند لي فوندوز ولا تقدروا تكومونديو من لو سيت، ولا لي فوندوز ديال اوريفلام راهم كاينين بزاف. غادي ندوزو لو كور. غادي نوريكم هاد الجوج كيوصلوا مع هاد الصابونه. يعني هذه سي اون كوليكسيون كامله. ندوي لكم اول حاجه على هذا. انا صراحه هذا عجبني علاش يعني ماشي بحال ان جيل دوش لي عادي، مي فيه دوك الحبيبات اللي كيعاونوك انك بور اكسفوليي لو كور. هاي مكتوبه فيهم اكسفوليون شاور جيل. يعني هذا فريمون زوين بزاف، ريحته ريحه فرامبواز. ندوزو لهاد لا كريم. بالنسبه لهاد لا كريم دونك هانتوما كيف ما كتشوفوا يعني بحال لو لي، يعني ني با كونسونطري. الريحه ديالها حتى هي في ريحه د الفرامبواز. لو بوين يعني باش نقول لكم واش تطيب بزاف ولا شي حاجه، انا جاتني التطيب ديالها يعني ليدغاتاسيون داكشي عادي. باغ كونط كتخلي لك الريحه في لو كور زوينه. دونك هذا هو لو بوين بوزيتيف فيها. دابا غادي ندوز نوريكم لا نوفوتي ديال هاد لو كاتالوج. دونك انا جا معاهم هنايا اول حاجه هي هاد الصابونه اللي كتجي مع هاد لا نوفيل كوليكسيون ديال هاد جيل دوش كريم مع الصابونه. بورطون هادي سي ايدي زوين انا نقدر نديهم كوم ان كادو. ثاني حاجه غادي نوريكم هي هاد لو شاور جيل تاع الوي فيرا والاوليف اويل. يعني هذا في لا نوفوتي ديال لو كاتالوج. يعني هذا ما نقدرش نعطيكم عليهم ديزافي، يعني مازال ما حليتهمش، يعني غادي ندير معكم انبوكسين وابخي ان شاء الله غادي نخليكم لي زافي ديالي عليهم. كاين هذا كتجي معاها بور لا كريم جو سي با غادي نخلي لكم، ولا كانت كريم غادي نخليها لكم اون بار دانفو. كتجي معاها هاد الصابونه حتى هي ديال اوليف اويل والوي فيرا. وكاين هاد لي شات لي كاع سميتهم، المهم ما عرفتش شنو هما سميتهم. عندي 5 واحد ما عرفتش فين درتو، غادي نخلي لكم تصويرته بيان سور في لا فيديو. دونك اول كولور كاينه هي هاد لو روز، لا ريفيرونس طويله دوكو غادي نخليها لكم اون بار دانفو. كاين هذا، كاين هاد لو مون. صراحه بالنسبه للبيغمونطاسيون ديال هادو زوينين ما كيطيروش دغيا، مي لا بغيتي اون بون بيغمونطاسيون فون ميو ديري لا بريمير كوش وتخليها تنشف وتزيدي اون دوزيام. هادي لا كولور بريفيري ديالي. دونك كاينه هادي، كاينه وحده بريسك بحالها مي سي ان روز ان بو كلير، واخر كولور هي هاد لو روج. يعني فريمون هادو زوينين. بالنسبه للثمن ديالهم هادو لا ما خفت نغلط سي كو 19 درهم. واخر حاجه غادي نوريكم هي هاد لو ديودورون سبراي ديال فجال. وصلنا للاخر ديال لا فيديو. نتمنى تعجبكم ولا عجبتكم. خليو لي الاصابع الزرقاء وما تنساوش تدخلوا في لاشين ديالي اشتركوا في القناه ديالي. وشكرا لاي وحده كتخلي لي شي كومونتير ولا شي حاجه في لا فيديو. À la prochaine, prenez soin de vous.